l'occasion Autopro, j'aimerais اخترنا لكم 4x4 Chevrolet Captiva 7 places en très bon état. Le Captiva toute option, من البرا toit ouvrant, radar de stationnement, من الداخل intérieur cuir, siège électrique ou climatisation automatique. Chevrolet Captiva première main 2 litres de diesel, année 2013, ماشية 118,000 km وسومة 55 مليون و900. كان عجبتكم نجموا تطلبونا على 54 220 220 لأكثر معلومات ولا الرونديفو في شوروم أوتوبرو. خرجنا دوك توا من البورد ثرادس وماشيين للغابه وين باش نكملوا نكتشفوا الكهرباء هذه من الداخل سياقتها زاده اي سورتو خاصه نخلطوا على نوتر انفيتي دو جور. Alors le point fort الثاني هو الفضاء في كهربتنا et le côté pratique نتاع الكاروك كيما تعرف تخدموا سكودا مثلا هوني عندنا الكومبارتيمون هذا للتليفون بورت غوبلي للمفاتح نتاع الكهرباء زاده ولا البياسات الكوارت كيما تشوفوا très pratique c'est le Simply Clever نتاع سكودا. Une grande boîte à gants هوني دوك في l'accoudoir des rangements un accoudoir coulissant عندنا زاده في البلانش دو بور الكومبارتيمون هذا يرفع برشا غرق. Le coffre Z avec des accroches للسيكان, une prise 230 volts حتى من غاباتاج نتاع البانكيت ساهل ياسر فضاء وراحة بالفيرمتور électrique Z تاع الايون une ouverture main libre. كالعادة سكودا وفرت الموديل اخر تكنولوجيا وبرشا اوبسيونات في الفيرسيون ستيل اللي نجربوا فيها توا. شدوا رواحكم اكران كبير 8 بوس تاكتيل افيك كوماند فوكال اندرويد اوتو وابل كاربلاي زاده في وسطو. عندنا ان كونتور ديجيتال قدام السيرك الديماراج سون كلي لا كلي انتيليجونت زاده لوفرتور والفيرمتور نتاع البيبان لي رادار دو ستاسيونمون افون اي اريير une caméra de recul زاده في وسط l'écran, l'aide au démarrage en côte, le frein électrique, une boîte automatique زاده على les versions الكل نتاع الكاروك, siège à réglage électrique, réglage lombaire زاده, les jantes 18 pouces Braga كيما شفتوا قبيله. عندنا les fameux projecteurs full LED, l'ABS, l'ESP, 7 airbags, un détecteur de pluie, un allumage automatique des phares زاده et les rétros rabattables électriquement. مي ينقصها حتى اوبسيون زيد على هذا اللي عندنا une sellerie cuir على موديلنا اليوم et le toit panoramique ouvrant. قدام السائق دوك حكيت لكم على سو كونتور ديجيتال مزيان نجموا نختاروا بلوزيور تيب دافيشاج بالفلسه هذه وسكودا وفرتو زاده بالفونكسيون مينيماليست كيما البلاك بانيل عند الماركه السويديه ساب نلقاو تري بو دانفورماسيون جوست لو مينيموم باش السائق يبدا ديما مركز على الكيس. تحت منه عندنا سو فولون مزيان ياسر. اكثر حاجه عجبتني في الداخلاني هو دونك لو فولون هذا عنده زاده الفلس محلاهم en aluminium brossé, les molettes هذم très agréable au toucher. ضعف الكوفر دونك من الاكبر كوفر في الكاتيجوري هذه وزاد الركاب التيلانيين بزايد فضاء et des éléments pratiques كيما les tablettes façon aviation, un accoudoir central, des aérateurs d'air et même حاجة نادرة زادة في الكاتيجوري هذه دو موتوريزاسيون واحدة ايسانس والاخرى ديزل اللي يعملوا بوكو دو كيلومتر اللي يسوقوا برشا. دونك بالنسبة للفينيسيون عندنا لامبيسيون والستيل اللي نسوقوا فيها توا. الزوز ان بواط اوتو دي اس جي لا توت نوفيل بواط اوتو زادة في الديسان نتاعها مكتوب عليها سكودا ان ديسان ايبوري. للفيرسيون ايسانس عندنا دونك ال 1 لتر 4 150 زي لا تي اف اس اي موتور
باهي كيما تعرفوا ما عادش نقدموه جربناه تقريبا على الموديلات الكل نتاع الجروب فولكسفاجن لوديا 4 لوديا 5 سيات تاراكو سيات ATK زاده وبرشا كراعب اخرين منهم دوك Ce Skoda Karoq, c'est une référence في الجروب فولكسفاجن للديزل. C'est un 2 litres TDI عنده تقريبا نفس القوة 143 زيلة بلوس دو كوبل بالطبيعة. الخاصية الكبيرة نتاعو يستهلك أقل كان 4 لترات ونص ل 100 كيلومتر. alors بالنسبة للسومو يبدأ ب 119 مليون و980 دينار. ماذا بيا ناخذ رايك sur ce nouveau modèle Skoda. انا الكاروك الحقيقه اول ما دخلت الشوروم حلق الواد دار النقل دونك عجبني الموديل هذايا ياسر عجبتني مي بون البيجي ما خلطش مسالش يعني قلت لك راها تجي سي مسالش ان شاء الله على العوام الجايين كان ما خرجوش موديل ازين خاطر هذا ياسر مزيان دونك ناخذ الكاروك ومن غير ما نخمم زاده. سي فري كالي بال افيك لي جونت نتاعها 18 بوس لي جونت جينيرالمون مزيانين برشا عند سكودا كيما لاحظت مخدومين بدقه هكا اي وما يشبهوش بعضهم الحاجه الباهيه اللي هما ما يشبهوش بعضهم اللوك نتاعها عجبتني على خاطر اول حاجه اس يو في دونك كبير سباسيو من داخل فيه فازه نتاع المال اللي من تالي يتحل ويتسكر خاطر احنا نسي ديما يدينا معبيه سورتو انا ديما نقضي القضيه الكل نلمهم مع بعضهم دونك تك يتحل تك يتسكر والتوا بانوراميك اوفرون زاده فيها برشا حاجات فيها برشا اوبسيونات كي كرهتك ان بو بلوس دوبسيون موتور زاد اقوى اون لو 1 لتر 4 تي اف اس 150 شيفو دايوغ جو تانفيت توا باش تجربها وباش تعطينا رايك على الموتور ومن الداخلين.
شفت صدري الافونتاج كي تبدا كرهبتك عاليه الحفر ما تحسهمش اكزاكتومون فوالا دوك تفهم مليح في الكرهب لازمني نفهم تعرف علاش لازمني نفهم في الحفر خاطر بارك الله على كيساتنا دونك الحاجه اللي نفهم فيها هي الحفر تسالني على الحفر حافظتهم الكل بس لازمك تحفظهم سينو تنجم معناها تهلك العجالي نتاعك لي سسبونسيون دونك يفو فريمون كونيتر لي زوندروا هكا الخايبين اللي عندنا كيسات طرقات خايبين سي لافونتاج دي اس يو في الكراب العاديين خاطر لا غارد دو سول عاليه كيما توا لاحظت معناها برشا حفر موجودين في الغابه لا فواتور باس تري بيان وماناش ما نحسوش فيهم معناتها الحفر احنا انت تحس فيهم؟ سي الترافاي دي سسبونسيون دو سكودا وظهر الكاميك لاحظت زاد ان سارتان كونفور في لي سسبونسيون وعندنا زاد كانت لاحظ اون تري بون انسونوريزاسيون ما نسمعوش برشا حس ما نسمعوش لي سسبونسيون حتى حس الموتور C'est vrai. Le moteur est un peu bruyant. On a un litre 4 qui est puissant et pas très bruyant. Là, je m'embarque ننزلوا شويه على الكيس باش تاخذوا فكره على cette motorisation. باهي ما تعملش عليها خاطر ما نحبش برشا Non, non, dans la limite du raisonnable. شفت عندنا حفر في بلادنا اما عندنا بيزاج مزيان برشا. من الغابة تاع on est sur une route على كياس طويل ماذا بيها فريمون تنزل شوية كيما قلنا مش ياسر باش تشوف لا بويسونس نتاع الموتور هذا وتعطينا تري كونفورتابل الحقيقة الكوندويت ياسر محلاها الفولون زاد نوفيل جينيراسيون ياسر تحس روحك تسوق في كهرباء سبور. Ouais, انا سي مون كود كور سو فولون كيما قلت سي لا نوفيل جينيراسيون دي فولون سكودا باش يبدا موجود sur l'ensemble de la gamme حتى la nouvelle Fabia, la petite, les grosses voitures qui sont superbes. C'est le premier modèle à l'avoir et ce Karoq un volant 2 branches très classe, très futuriste. واهم حاجه زاد الاكران اللي تنجم تكونيكتي فيه تليفونك عليه فوتو دونك تلقى الانترفاس نتاع تليفونك الكل على الاكران لي زابليكاسيون الكل تنجم تجاوب على ميساج وانت تسوق من غير بيان سور ما تشد التليفون في يدك تنجم تسمع الموسيقى نتاعك تسمع الموسيقى وسونوريزاسيون ياسر محلاها et surtout شنو le GPS اي كيفاش نسيت انا جي بي اس اهم حاجه معناتها سورتو انا لي رونديفو نتاعي مع ساعات نخدم مع عباد ما نعرفهمش دونك يلزمني نمشي لهم البيرو نتاعهم وما نعرفش لادغيس دونك تك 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 تحط لادغيس يهزك ديريكت من غير ما تشد التليفون سورتو في يدك دونك السيكوريتي نتاعك اهم حاجه محلاها الكهرباء الحقيقه معناتها التوا زاد تحسها لومينوز من داخل ماهيش ظلمه كوني عندنا 1 لتر 4 معناها مش لو 1 لتر 6 نتاع كهربتك اقل في السيلندريه مع اقوى زائد 40 زيله 150 شيفو عندنا والكهرباء ارزن شويه من كهربتك اما نورمالمون تحس بوكو بلوس دو بويسونس. صحيح. انا نستدعاهم باش يجربوها. بيان سور. ينجموا يمشيو للشوروم حلق الواد. فوالا. دونك سكودا في حلق الواد وفي دار النقل. والا زاد ينجموا يمشيو للصفاقس لو ريبريزونطون تلقاو غاديك على لاجونس اوفيسيال سكودا جي اس ا في قرمده. والا زاد في غرومبيليا ينجموا زاد يمشيو يلقاو لي موديل الكل وينجموا يعملوا ان تيست درايف ويجربوها ويقولوا لنا رايهم. اكزاكتومون. ينجموا يبعثوا لك يبعثوا لنا ديما يبعثوا لي ينجموا يجربوا الكهرباء هذه ينجموا زاد يجربوا تا فواتور لا كاميك باسكو لونسومبل دو لا جام سكودا ايتا ليسي كيما قلت لوكتافيا ينجموا يجربوا اي موديل يعجبهم دونك لي موديل الكل ديسپونيبل ينجموا ديسپونيبل على ليسي. حاجه مهمه برشا دو بروبوزي دي تيست درايف خاطر كي تحط برشا فلوس في كهرباء يفو ميو قبل جربها تعرف كيس كان بالضبط مي سي با تو لي كونستركتور تو لي ريبريزونطون كي بروبوز سا في تونس دونك سي فري نو با دوش هذيك علاش انا اخترت سكودا اخترتش هكا دونك نكملوا افيك ان بتي كويز جوستومون باش نعرفوا دي بريفيرونس اوتوموبيل الوغ بلوتو ايسونس ولا ديزل. ايسونس. علاش؟ خاطر ما نسوقش برشا ما نمشيش جو با دي غروند ديستانس ما تسحقش ديزل. بوات اوتو ولا مانيوال؟ اوتو. قبل الكهرباء هذه كنت عندك اوتو ولا اوتو؟ ديما اوتو؟ اي قبلها اوتو قبلها مانيوال. اما جو بريفير لوتو لا سورتو في تونس في السيركولاسيون اوتوروت ولا سيت روت دو مونتاني.
Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.